المحترم وأساتذتي الكرام وإخوة الأحبة وأحبابي في الله، من طبيعة الإسلام وفطرة دين الله أن يعلو ولا يعلى عليه، فلا بد لحملته وأتباعه أن يكونوا أعلى شأنا وأعز مكانا وأرفع منزلة. ولكن الأمر قد تقلب اليوم بحق المسلمين، وتغير الوضع بالنسبة إلى العصور الماضية النيرة المشرقة، فتحولت السماء والأرض، مع أن السماء هي السماء وأن الأرض هي الأرض. قد ساد المسلمون نصف المعمورة الإنسانية يوم كانوا سادة العالم، والعالم كله كان خاضعا لهم، ولكن هذا الخضوع لم يكن مجرد خضوع أمام قوة مادية طاغية حائجة ثائرة، ولكنه كان أمام خلق إسلامي نبيل وسماحة إسلامية عظيمة، وكان أمام سياسة إسلامية مباركة ونظام رشيد قويم للحياة، وكان أمام دعوة إسلامية قوية ورسالة سماوية خالدة، وكان أمام أصول مبادئ نورانية ربانية وتعاليم نبوية كريمة. ولكن بعض الناس قد اغتروا بهذا الواقع التاريخي وظنوا أن هذا الحادث وقع لمجرد وجود هؤلاء المسلمين القدامى، وذلك خدعة وغرور ليس غيره، إذ أن مثل هؤلاء المسلمين موجودون اليوم أكثر منهم بعدد يفوق عددهم، لكنهم غثاء كغثاء السيل، لا وزن لهم ولا اعتبار ولا يحسب لهم أي حساب. أيها السادة، ذلك لأسباب معلومة وعوامل غير مجهولة، ولكني أن أكشف لكم هذه الأسباب. أسائلكم أيها السادة، أين المسلمون اليوم من إسلام أصيل؟ وأين المسلمون اليوم من تعاليمهم الربانية؟ وأين المسلمون اليوم من أخلاق آبائهم الأولين؟ وأين المسلمون اليوم من تلك المواهب التي حظي بها الأقدمون من المسلمين؟ وأين المسلمون من جراءة إيمانية قوية ورسالة سماوية خالدة؟ لا شك أنه قد تخلف المسلمون في هذا العصر في جميع ملاهي الحياة، من الاقتصاد والتعليم والثقافة والقوة العسكرية الحديثة وما أشبه ذلك، وقد نزعت هيبتهم من صدور عدوهم، وقد ألقي في قلوبهم الرعب والجبن، فصاروا ضعفاء مرهوبين لا يملكون أنفسهم وأموالهم ولا أولادهم وبلادهم ولا مقدساتهم، بل كل ذلك بيد أعدائهم من الكفار من اليهود والنصارى والوثنيين والبوذيين والعلمانيين والاشتراكيين. وليس كل ذلك عفوا وصدقة، بل كل ذلك بما كسبت أيديهم. قال الله تعالى في محكم آيات كتابه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. لا بد للمسلمين اليوم من استعراض دقيق وتفقد جريء لأوضاعهم السيئة وأحوالهم الحرجة من أجل الخروج من هذا التخلف ومن هذه الهوة السحيقة ومن هذا المازق، لأنه من سنة الله تبارك وتعالى أنه يدار الأيام بين الناس حسب استعدادهم ومواهبهم وصفاتهم وخصائصهم. فإذا أراد المسلمون استعادة مجدهم التليد وتاريخهم المدين، فعليهم أن يتحلوا بجميع ما قد تجردوا عنه من إيمان قوي ودماتة خلق وسماحة صدر وزهد في الدنيا ورغبة في الآخرة وحب في الله وبغض في الله، وقلة الاتكال إلى الأسباب وإقبال تام على خالق الأسباب. تلك هي الصفات قد صار بها المسلمون الأقدمون على العالم، وقد تخلف المسلمون اليوم بالتجرد عنها، فصاروا محكومين محطمين مكسرين بعدما كانوا سادة العالم.
فهذه الصفات إذا تخلفنا بها عدنا إلى تاريخنا المجيد، واشبه الآباء بالأبناء، واقترنت القرون بالقرون، واتصل الآخرون بالأولين. أكتفي بهذه الكلمة.